انا معاها من شهر 11 في 8. اين شركة هذه؟ شركة تلومي. باب البحر. هي اللي مكلفة بمشروع ديال المارينا. ما بغاوش يخلصونا، عطاونا استقالة خاوية. نستقلوا على الحقوق ديالنا. شحال هادي وانتم خدامين معاهم؟ خدامين دابا معاهم عام. ما بغاوش يعطيونا الحقوق ديالنا. ما خلصوكمش نهائيا في السنة هادي؟ لا، عطاونا استقالة قالنا سيروا كليزيوها. وشنو مكتوب في هاد الاستقالة؟ الاستقالة ما عندك فيها حتى حاجة، خاوية. يعني تخدم عام وتمشي في حالك؟ ما تسال والو. وباش كطالبوا نتوما؟ كنطالبوا بالحقوق ديالنا. شنو الحقوق ديالكم؟ الاعياد، الحدوده، السبت 25%، الطريفة، congé ديالنا. ماشي باش نطالبوا. واش يخلصونا؟ القانون ديالنا. سير قدام اخويا، سير قدام. هاد الناس خدامين مع مدة عام، جابونا الاستقالة ديالنا خاوية، ما كاين لا اعياد ولا سوايع اضافية ولا congé ولا والو اخويا. تعويضات سنوية وتعويضات عائلية ما كاين تقول. حنا كنطالبوا بالحقوق ديالنا اليوم ولا غدا. والطريفه ديالنا اخويا الله يرحم الوالدين. والضمان الاجتماعي تيديكلاريو 16 يوم، 13 يوم. حنا كنخدموا شهر ديال الايام، 16 يوم باش كيديكلاريو. التغطية الصحية والو. التغطية الصحية والو. ماشي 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 ماشي. عاش الملك! عاش الملك! عاش الملك! عاش الملك! عاش الملك! خليه يصور. لا، بالنسبة للتعويضات اللي كنستحقوا الأخ، عندك سيدي العطلة الأسبوعية والأعياد الدينية والوطنية، وما كنتخرجوش بالطريفة، والسوايع الإضافية كنسالو فيها شي 25%، أعياد، والحد كنسالو فيه شي 50%، والسبت كنسالو فيه 25%. التغطية الصحية والو. وبالنسبة للضمان الاجتماعي حتى هو كاين اللي كيشترك كيديكلارو 16 يوم، 15 يوم حتى 18 كاع. الزوفري ماشي ديكلاريوش فيه. ماشي اللي كاين تقريبا. شنو طلبوا لكم دابا؟ دابا جابوا لنا واحد الورقة ديال تصفية الحسابات، وهذيك تصفية الحسابات ما كاملاش مزيان. تصفية الحسابات قال لك جيزوها وجيبوها لنا وتخلصوا. قيدوا داكشي اللي كاين شي حاجة قليله. ما بقيناش ولا الحق عمري ما ما مصفينوش لان عاد كتمشي حتى لعندهم ليه وعاد كيديروا فيها هما اللي بغاو وكيديروا باش عيتيهم ما تصور حتى حاجة، راك شاد القانون ديالك. والتغطيه الصحية والو. التغطية الصحية ما كاينش. déclaration خدام الشهر كامل تيديكلاريو بك في 15 jours ولا 15 jours. هادشي اللي كاين 16 يوم، 17 يوم، 18 يوم. حنا كنخدموا السبت والحد وكلشي، ولما انك نهار ولا شي حاجة كيعطيك الشيف 3 ايام ايزابيل تقول لك تريحوا ولا يريقلوا لك وتاخذ هذاك الشيء اللي بغاوه هما. هادشي اللي كاين. هادشي ماشي معقول، هادشي ماشي معقول، هادشي ماشي معقول، هادشي ماشي معقول، هادشي ماشي معقول. كلشي خاوي، الحقوق ولا بدا، سوا اليوم سوا غدا، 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 الحقوق ولا بدا، سوا اليوم سوا غدا. باختصار أنا شركة في مشروع باب البحر بمدينة سلا، مشروع مارينا لم تحترم أدنى شروط العمل بمدونة الشغل الجديدة.